هل احنا متفقين على المطالب؟ طيب هذا بنتكلم بعد يعني اقصد لك الان هل احنا متفقين على المطالب؟ لا يقراها. طيب ممكن نقراها يعني. ايوه. بعد المقدمة السيادات السادة والسيدات المفوضين السامية الأمم المتحدة، المهم مطالب اللاجئين اليمنيين في أثيوبيا إعادة التوطين للاجئين. نطالب باتخاذ الإجراءات اللازمة لإعادة توطين اللاجئين اليمنيين بما يتوافق مع مبدأ المعاملة بالمثل. نرجو منهم إعادة الأخير تسجيل اللاجئين الجدد احنا بالتفصيل كلمناهم لما يروحوا الى الاميجريشن. طبعا في عليهم غرامات ويحصلوا الرد اللي ما توقعوش، لانه الاميجريشن يقول لهم الورقه ما وصلت من آرا، وآرا يقول لهم روحوا الى اميجريشن. اجيت من اليمن، ما عندي شحد، ماسكه يتامى، ورحت للسفاره وما حصلت شيء، ورحت اليو ان قالوا لي كملنا، ماشي رضيوا يقبلوني. طيب كيف اصلح؟ عند من اروح؟ والحكومه الحبشيه ما بتعترف فيني. لهذا انا محتاجه مع الجهال، جوعت الجهال وجعت انا كمان، ما عندي اي حاجه، ساعدوني مشان الله. هذا يعني كلاجئين كيف بيواجهون ارتفاع المعيشه هذه؟ باي طريقه؟ كيف بيواجهون؟ العيشة هنا صعب، لأنه تعب. أنا مع الجهال هنا ما أقدر حتى أقدر أوفر لهم أي شيء. لو أقوم أروح أشتغل ما أقدرش، ما عندي قوة أروح أشتغل. أنا خليت ابني واحد يروح يشتغل، بالحين أي محل تفتحي حتى موية ولا ما يبيع وكذا، والولد يقولوا يشتري رخصة، لازم فقعد، ما فيش فقعد لهم. كيف تشتغل؟ صعب. اشتغل كذا 3-4 أشهر، بعدها وقف العمل بالحين. عشان كده أنا تعبانة صدق. هنا البلد تعب، عيشة تعب. وجود التزاماتها الدولية. دولة اثيوبيا؟ لا ايوه الالتزامات الدولية. الالتزامات الدولية يعني تم الاستدعاء واللي حضروا وقالوا لهم بقى يتوقف المعاش. خلاصة الكلام ما فيش داعي دحين نرجع إلى وراء، لأنه من زمان كنا نقول تعالوا نجتمع نشوف حقوقنا، نوقع على المحضر إنه حق اللاجئ كذا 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 هو كذا كذا هو، بس ما حد رضى يسمع. ما يجتمعوش الناس، يخزنوا في الليل في النهار يقول لك روح شوف لي الموضوع حقي في آرا ولا في الأمم المتحدة. ما ينفعش هذا الكلام، المفروض نجتمع كنا من أول. الآن ما نشتش نلوم أي واحد. هذه صعوبات بالنسبة للصعوبات الأساسية البقاء. البروتكشن الحماية نفسها ما فيش حماية، يعني الكثير من اليمنيين تعرضوا للضرب خاصة النساء. حضرنا في مقر المتحدة في أول سفر، مطالبنا معروفة: توطين، مساعدة المالية ليش تأخر، وتسجيل اللاجئين ليش وفجأة نزل الراتب يعني شهر واحد. الآن أنا كلمتكم من سابق، أنا شميت موضوع أو خبر غير طيب، علشان كذا قلنا نجتمع في مطعم السدة ولا في أي مكان. ما رضيتوا تجتمعوا، مش مشكلة، أوكي. والآن أجال فاس فوق راس، دحين فوق راس كل اللاجئ. نعم بيتوقف المعاش من شهر سبتمبر، شهر 9. نعم كيف بنعمل؟ نلحق نفسنا ولا خلاص نجلس مقعين هكذا؟